السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عيد وانتم بألف خير وسعادة انتوا وأسركم وولادكم وأهاليكم. يا رب عيد كده عيد فطر بهجة وسعادة وأفراح بإذن الله. النهاردة زي ما احنا شايفين كده هنعمل البيتي فور الدايب دوب دوت زي ما احنا شايفين. بصوا أنا خايفة أمسكها من أي اتجاه لا تتكسر مني، ما شاء الله الله أكبر. كانت مرملة وكل حاجة فيها عظمة على عظمة. تعالوا بينا بقى نشوف بيتي فور العيد الجميل القمر دوت بمكوناته البسيطة السهلة اللي إن شاء الله هنعملها مع بعض، وهنعملها بتكلفة بسيطة. مش هنعملها بزبدة يا جماعة، هنعملها بسمنة. سمنة يا هنودة هنعملها بسمنة وهتكون جميلة جدا جدا. هتاكليها أكنها معمولة بزبدة فلاحي. تعالوا بينا نشوف القمر ده اتعمل ازاي، بس متنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. يلا بينا، يلا بينا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. دي مقادير يا جماعة اللي أنا هاحتاجها للبيتي فور زي ما أنتم شايفين كده. أنا كاتبة لكم فوق المقادير لكيلو بيتي فور، حابة تزودي هتضاعفي المقادير، هتعمليه زي ما هو. يبقى مقاديرك اللي أنا كاتباها قدامك دي هي اللي تمشي عليها بالخطوات، ونفس الخطوات اللي أنا عاملاها، لا تزودي ولا تقللي. هيطلع منك ولا أجدع محل من بره. شفنا المكونات، تعالوا بقى نشوف الطريقة هنعملها ازاي وبالميزان. يلا بينا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معانا الميزان بتاعنا اهو واحنا مصفرينه خالص على الزيرو زي ما احنا شايفينه. هنبتدي بايه يا هنود؟ هنبتدي بالسكر. لازم يكون باودر ويكون ناعم جدا ما فيهوش اي تكتلات، يعني نخلاه. هناخد كام للكيلو يا هنود؟ احنا كنا كاتبين الكيلو 800، الكيلو 320 جرام سكر بودرة. تعالوا بقى للسمنة بتاعتنا القمر دي. بصوا شايفين السمنة لازم تكون متماسكة، لو سايحة الوصفة هتبوظ. طب السمنة قد ايه؟ الكيلو 800 جرام. ماشي يا قمر. تعالوا بقى نمزج السمنة مع السكر. بصوا متماسكة ازاي. اوعي تحطيها سايحة او جامدة قوي، كده او كده الوصفة معاكي مش هتطلع تمام. زي ما احنا ايه مع بعض كده شايفينها. هحط بقى السمنة مع السكر البودر بتاعنا، انا نخلته كمان علشان لو في اي تكتلات ما واجهش مشكلة وانا بعجن الحاجة بتاعتي. تمام يا امارات. وادي دي دمست الفول جنبينا، احنا لسه في رمضان. يعيدوا علينا وعليكم بألف خير يا رب. أنا هاعمل هنا أهوّة أقلّب السكر مع السمنة تقليبة بسيطة كده، عشان لمّا أخلّط المقادير دي كلّها بالهاند بلندر ما تعملّيش عفارة جامدة من السكر، والموضوع كلّه حواليّا يبوظ. فأنا باخد كده أهوّة. بُصّوا يا جماعة أنا مش باعجن، اوعي تعجني العجين بتاع البيتي فور هتخلّيه يسكّع منِّك وما يطلعش حلو أبدًا. تمام. هابتدي بقى أهو أنا خلطته مع بعض، وهابتدي بقى الهاند بلندر بتاعتي، أفضل أضرب لغاية بُصّوا إحنا شايفينها دلوقتي صفرا، وهوب بقت بيضة والكمية اتضاعفت. وبُصّوا المنقار الجميل اللي اتعمل زي الكريم شانتيه بالضبط. أنا كده تمام. هاجيب بقى ال4 بيضات بتوعنا على الكيلو الدقيق، وكل بيضة هاحطها لوحديها لغاية ما تتجانس مع الخليط بتاعي، علشان أحصل على فوم وطراوة جميلة جدًا للعجينة بتاعتي. تمام. أدي حطيت أول بيضة ومعاها الفانيليا. ماشي يا حبايبي. الفانيليا ضروري جدًا، جدًا. حسب كمية البيض بقى اللي أنتِ هتحطيه هتعايري الكمية بتاعتِك. تمام. حطينا أول بيضة وتاني بيضة، وأدي تالت واحدة، وإن شاء الله هنحط 4 بيضات على المقدار بتاع كيلو الدقيق بتاعنا، ولازم نضرب فيهم كويس جدًا، جدًا زي ما إحنا شايفين كده لغاية ما يتمازجوا، كل بيضة منفصلة عن التانية. امشي على الخطوات بالضبط هتاخدي أحلى نتيجة. ما تحطيش ال4 مع بعض يا بنات، لأ اوعي، هتندمي. حطي واحدة، واحدة كده واعملي volume كده عالي جميل قمر زي ما إحنا شايفين. أنا دلوقتي خلّصت الكمية بتاعتي زي ما إحنا شايفين اللهم بارك، جميلة. بس أنا هاقلبها في طبق كبير في بولة كبيرة أوي عشان أقدر أتحكم لمّا أحط الدقيق بتاعي. هنا أنا حطيت الدقيق كنت ناخلاه، بس هارجع تاني أنخله تاني معاكم عشان تشوفوا إن هو ضروري جدًا إن إحنا ننخل الدقيق بتاعنا. بُصّوا كمية، كمية ما احطش كلّه مرّة واحدة، لأ أحط مرّة وأنخل وارجع أحط حبّة، حبّة وأقلّب لغاية ما العجينة بتاعتي تتشرّب الدقيق وتبقى كده مش لازقة في إيديّا، لأ يعني هي إيه تقدري إن أنتِ تتحكمي فيها. تمام. وبُصّوا مش باقلّب، مش باعجن، أنا باخلط بس الدقيق مع العجينة السايلة بتاعتي. تمام. زي ما إحنا ما اتفقنا البيتي فور ما يتعجنش، هو إحنا بس بنمزج الخليط بتاعه واحدة، واحدة. هنبتدي بقى نضيف الدقيق حبّة، حبّة زي ما إحنا ما شُفنا كده. وحاولي إن أنتِ توسّعي على نَفْسِك وأنتِ بتعملي الدقيق في بولة كبيرة أوي، علشان تكوني متحكّمة في التقليب كويس جدًا، ما تبقاش حتّة فيها دقيق وحتّة فيها السمنة مش واصلة لها أي قطعة دقيق. تمام يا حبايب قلبي. هننخل كبة الدقيق بتاعنا زي ما إحنا شايفين، وأقلّب حبّة، حبّة. ما تحطّوهوش مرّة واحدة علشان خاطر في أنواع دقيق بتبقى تكون مختلفة في نسبة شُرب السمنة.
تمام، فأنتِ هتقلّبي وتعملي تيست وتشوفي تمام، تمام، إنما إحنا المعيار بتاعنا هو كيلو. تمام يا حبايب قلبي. بُصّوا، أنا دلوقتي أهو بُصّوا، باخد من جوّه لبرّه العجينة بتاعتي، تمام، اوعي تعجني. أهو ما شاء الله اللهم بارك، كل سنة وأنتم طيبين، يا رب عيد مبارك عليكم، قادر يا كريم. تمام يا حبايبي، فهنبتدي نقلّب أهو بقى، التقليب بتاعنا هياخد إيه، بالراحة عشان ما يبُص مني. بُصّوا أنا باعمل إزاي، ماسكة العجينة إزاي، أنا باخلطها بس، بامزج الدقيق مع المكونات السايلة اللي إحنا عملناها. تمام، وبُصّوا العجينة هي بتلزق هنا، مجرد ما هيتشرب من الدقيق الكمية المناسبة بتاعته، هاوريكم العجينة في إيديّا شكلها عامل إزاي، اللهم بارك كانت زي القمر، واللي أكل البيتي فور يعني حلف إن هو أحلى من بتاع المحلات، اللهم لك الحمد. وسمّوا الله يا جماعة. هنيجي دلوقتي أنا هاحط ذرة صغيرة من الملح، بُصّوا إيديّا ذرة بسيطة كده هارُشّها على العجينة بتاعتي وأقلبها كويس أوي وأوزّعها عشان ما تبقاش في قطعة فيها نسبة ملح عالية، لإن هي ذرة فممكن تيجي في بُق حد، فإحنا نقلبها كويس جدًا، جدًا، ونبتدي بقى إيه، نجمّع العجينة بتاعتنا. بُصّوا العجينة اللهم بارك يا رب ما شاء الله جميلة جدًا، جدًا. يا رب يحسن ما بين إيديكم يا رب وعيد مبارك عليكم يا رب بإذن الله. أهو بُصّوا ابتدت بقى إيه تتجمّع معايا العجينة إزاي، بتلِم هي لوحدها مجرد ما أنتِ عمّالة تخلطي كده، تخلطي مش تعجني هتتلَم. تمام يا حبايبي. بُصّوا بقى أنا هاوريكم العجينة، بُصّوا ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك يا رب، حاجة كده وهم. تعالوا بينا بقى نشوف العجينة بتاعتنا دي إحنا هنعمل معاها إيه. تعالوا الأول أقول لكم على سر، لو عايزة تعملي الكمية بالشوكولاتة هتجيبي معلقة سمنة وهتحطي عليها معلقة كبيرة من الكاكاو الخام وتقلبيها كويس جدًا، جدًا. طب إحنا الأول يا هنود كنا بنشيل المعيار من الدقيق ونحط مكانه معيار من الكاكاو الخام. ماشي، الطريقة دي ممكنة والطريقة دي حلوة وسهلة، مش هتبوظ لِك المعيار اللي أنتِ عاملاه. أنتِ حطيتِ معلقة سمنة وبتقلبي معاها الكاكاو كويس جدًا، جدًا، لغاية ما يبقى عامل معاكِ زي الشوكولات بالضبط. هاوريها لكم في النهاية شكلها هيكون عامل إزاي. بُصّوا آدي القوام اللي إحنا عايزينه والشكل، وبُصّوا ما فيش أي تكتلات ولا أي لون غامق أو فاتح، كلّه حاجة واحدة. هاضيفها بقى آخد كمية من العجين وهاحطها عليها. وأقلّبها كويس جدًا، جدًا، لغاية ما يتمزج اللون الأبيض مع لون الشوكولاتة، وهتشوفوا الشكل دلوقتي عامل إزاي. بُصّوا أهو، خدوا بالكم ما تعجنوش، أنا باخد من جوّه لبرّه، زي ما إحنا شايفين عشان أوصل للمرحلة اللي أنتم هتشوفوها دلوقتي دي. ما شاء الله أهي أدي المرحلة اللي إحنا وصلنا لها، بُصّوا بقت عاملة إزاي، زي الشوكولات اللي برّه. وبُصّوا مش ناشفة ولا حاجة وجميلة وطرية. تعالوا بينا بقى نشوف النقشة بتاعتنا، اللهم بارك، شايفين النقشة ثابتة إزاي في قلب الصاج؟ بُص حجمها وشكلها طلعت جميلة جدًا، والشكل ده كلّهم حبوه وعملوا زيه. طب تعالوا بقى نعمل الحشوات بتاعتنا. تعالوا بينا، معانا الشوكولاتة اللي هي الخام ومعايا الفارماسي. الشوكولاتة الخام دي هاسيّحها إزاي يا هنود؟ هاحط معلقة واحدة من اللبن ونُص معلقة من الزيت، وهادخّلها الميكروويف لغاية ما تسيح وأقلبها كويس جدًا، جدًا. دي المربى اللي أنا هاحطها ما بين الطبقتين بتوع البيتي فور، زي ما إحنا شايفين كده. هاسيّحها، لازم تسيّحيها، ما ينفعش تاخديها من برطمان المربى على طول على الحشو. وادي الشوكولاتة بتاعتنا بُصّوا ما شاء الله كانت جميلة وقمر وسايحة كده زي الفل ما فيهاش أي حاجة. تعالوا بينا بقى نشوف لمّينا العيلة وعيلة العيلة وقعدنا نرُص ونغني يا كحك العيد. كل سنة وأنتم طيبين، دي أحلى حاجة بالنسبة للأطفال إن هم يذوّقوا كحك العيد. ودي أمي ربنا يديها الصحة ويخليها لي ويبارك لي في عمرها، كانت بتشاركنا وده شرف على راسي إن هي تكون معانا، وهي أصلًا السبب الرئيسي إن إحنا عملنا الحاجة البيتي فور دوّة، إحنا ما كناش هنعمل السنة دي. ربنا يبارك في عمرها يا رب ويخليها لنا ويديها الصحة. آدي البيتي فور بتاعنا يا جماعة، زوّقناه ودلعناه وفي الطبق القمر ده حطيناه زي ما إحنا شايفين كده. بصوا جماله مش زي بتاع المحلات؟ قولوا لي بقى لو زي بتاع المحلات أسمع رأيكم في الكومنتات. بُصّوا الجمال وبُصّوا الروعة وشكله حاجة كده إيه عظمة. بُص غريبة، ده مش بيتي فور يا جماعة، ده غريبة خالص. بُصّوا، وبُصّوا الشوكولاتة من جوّه مش مبهدلة ومش سايحة، ماسكة نفسها ومتماسكة، والفارماسيه اللي إحنا حطيناها عليها ما فيش حاجة منها بتقع أبدًا، لإن إحنا حطيناها على الحروف وعملناها بالفارماسيه. شُفتوا الجمال والقمر؟ تسلم إيد اللي عمل وساعدني، وكل سنة وأنتم طيبين، ويا رب دايمًا كده اللي ساعدني السنة دي يفضل معانا للسنة الجاية ويساعدني تاني وتاني وتاني. كل سنة وأنتم طيبين، ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان كل جديد من مطبخ هند عمار يوصل لكم. ونقول إيه، بصوا الجمال دوّة. وآدي تزويق تاني بنوتي عملته الرول بالشوكولات برضه، بس اللي هي البابلز. يلا ما تنسوش اللايك والشير. مع ألف سلامة وعيد سعيد عليكم وعلى أسركم يا رب.